حامضيه. انا جسمي وجسم حضرتك الدم اللي فيه قلوي، الدم اللي فيه يميل الى القلويه 7.4. المشروبات الغازيه حتى اللي هي ما فيهاش سعرات حراريه نسبه الحموضه فيها 2.5. هنا الحموضه على فكره، لان برضه الفرق ما بين الحموضه في الدم حاجه والحموضه اللي بنحسها. يعني ممكن انا اسمع مثلا ان الليمون والبرتقال دولت مش حامضين في الدم، دول بالتالي قلويين، مش كده ولا ايه؟ برافو عليك، هايل. هايل، المعلومه دي كتير ما يعرفهاش. هي على الرغم ان هو حامضي في الطعم وحامضي، بس اول لما يدخل الدم بيتحول لحاجه اسمها الكالاين اش فعلا. وبالتالي كل ما هو حامضي كل ما هو ممرض، كل ما هو حامضي بيجيب المرض. كل ما هو حامضي في الدم اللي انا باكله بيخلي دمي حامضي في النهايه او يميل الى الحامضيه، يبقى انا خلاص بمرض. وبالتالي لا يوجد امراض سرطانيه الا لما تنمو في وسط حامضي. اوكي، والاكلات الحامضيه هتؤدي الى مزيد من المشاكل الصحيه. اهم الاكلات الحامضيه اللي تؤدي الى زياده الحامض في الدم ايه؟ يعني اهم الحاجات ايه؟ المشروبات الغازيه. مشروبات غازيه. نمره 2 اللحوم. اللحوم حمراء، حتى اللحوم الحمراء كلها. اللحوم الحمراء اقل درجه، بس برضو اكتر حاجه قلويه واكتر حاجه صحيه الفاكهه والخضار. هقول لك حاجه غريبه بس برضو مش موضوعنا، بس يعني احب ان انا اذكره. في القران ذكرت الفاكهه والخضار اكتر من 30 مره. كلما ذكرت الجنه ولكم فيها فاكهه وفاكهه وأب فاكهه مما تشتهون، هتحدهم هتلاقيهم فوق ال 30 مره. اللحوم ذكرت 4 مرات. اوكي، والاسماك مرتين. فلو انا قسمتهم على مدار الشهر يبقى انا لازم 30 يوم اكل فاكهه وخضار، و4 ايام باكل لحوم، 2 لحمه ومرتين فراخ او سمك. تخيل يعني لو عملنا حاجه تانية بقى، معلش عشان ما نخرجش بس يعني يبقى المشاهد يستفيد. ميه زمزم، ناس يقول لك انا كان عندي المرض الفلاني ورحت شربت من ميه زمزم وشفيت، وناس يقول لك طبعا ده كلام مش مظبوط. لا، ده كلام مظبوط، عشان دي قلويه ميه زمزم فعلا، البي اتش فيها 8. فلو انت شربت ميه زمزم كتير هتقضي على اي حاجه موجوده فعلا. فعلا.